السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوان، أخوات، متابعين قناة رشيد تعليم إكراج الطرز. في هذا الفيديو غنديرو معكم واحد الدورة تكوينية في ماكينة ديال التطريز. الناس ديال مراكش، حنا دابا في اتجاه مراكش ان شاء الله، في الطريق، حنا دابا في l'autoroute. هاد الدورة التكوينية في la machine، نخدمو معاهم ب la machine، كيخدمو البروغرامات وبغاو ال piquage حتى هما، غنديرو ال piquage معاهم عن بعد. المهم التكوين ديال الماكينة كيكون في sur place، ما كيكونش عن بعد. تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الدورة التكوينية كيف دازت. نديرو داك الموديل اللي شتي. ماشي هو هذا. هو هذا، نخدمو بنفس الطريقة اللي شتي، هو هذا. المهم انا نشوف الخدمة ديال الفيديو، جيت كندوزو نشدو الثوب وكنديرو الطراساجات اللي غادي نديرو، اللي غنقطعو عليهم، شنو الطراساجات اللي تقول لي تحت، ها هما عمرتهم، خدمت عليهم. في نفس الوقت الطراساجات الثانيين اللي غنقطع عليهم عاوتاني بالقص، ها هما قطعت عليهم وعمرتهم، صافي ساليت. هادشي غنبقاو نطبقوه دابا في الماكينة، سجلوه في الماكينة. ترجمة فعلا بي الواز 99، صافي. ناخذ به نفكو. مزيان هذا؟ مزيان. عرفتي؟ صح صعيب، طلع بدنا يعب. لا ما تعاود تركبهم من ما ازرق. بقاش تحيدو وتعاود تركبوهم. هنايا احسن معليش كاع خيط، كاع خيط بحال هاد اللون كاني. زعما نخدمو في اللون، في اللون. من تحت. المهم حنا نسيو. حنا هادشي اللي عندنا، ما عندناش اللون في اللون. لا. تمام. عاود شوف ليا صافي، حبس داك الفيديو. شوف واحد البرامج دوما، شتيها شنو كدير؟ هانت كاع الثوب مزقاتو، تمزق ملي كيدوز contour كترجع مع la maille. هادي برا مخدومة هاك بدلت. شنو طبعا شي حوايج داكشي. هذا السي ايوب فطور ديال التدريب. دوز معنا واحد السيمانة في كازا. ديك السيمانة شحال؟ شي سيمانه في كازا وقيلا. لا. تقريبا شي 5 ايام. 5 ايام في كازا ديال ال formation. دابا جينا نشوفو فين وصلنا. من احسن تركبها عادي بلا ما دير ديك. خاصك غير تعقل على الجهة ديالك، باقي ما شفتيش الجهة ديالك. هاد الدغيوات قول السي ايوب بغاش يركبوا ليه، هادو ماشي ديال الطرز. عاد بقيت جاو ديال الطرز جايبينهم مخلوطين، خاص تكون فيهم 16 X، هما ديال الموطار رقيق ديال الماكينة ديال الطرز. هادي ماشي ديال الماكينة ديال الطرز. كنقول لها مبغاش تركب، ما كتبغيش تدخل ليه، واش البانس كيركبها فيها. القاع ديالها. الراس ديال هذا قاع غليظ. هادي ديال الخياطة ديال ال piqueuse، ها ديال الطرز ديال 16 X. ماشي ضروري هاد الماركه، اي ماركة خص تلقى فيها 16 X. هادي هي كطلع راسها بلا pince لا والو، تبقى داير ال position ديال ال bras تشعل. وهذا طونوفيس حاول تبدلو، ما تعاودش هذا الطونوفيس ديالهم، هذا ما خدامش صغير. غتشوف هذاك اللي فيه القبضة شوية غليظة. باش يعاونك دابا تطور. القبضة غليظة ويكون طويل شوية باش ملي تشدو تحكم فيه. هادو لا، هذاك كيهرب لك الطونوفيس غتفاغي الفيسات. وهاد الطونوفيس عيان، مابقاش تعاود الطونوفيس ديال البواطه، راه ما كيكونش صحيح. شوف مزيان. كنهز غير الثوب بوحدو. غير الثوب عندك الضرب ميكا. كنتبع هاد الخياطة. الضربة تقريبا على الحافة، ما تخليش فيها الثوب بزاف. نمشي مع داك. باش يجي فين. تقريبا غادي يجيك شوية نقص في الاول، يجيك قاصحة تقطيعه، تجيك شوية مخربقه ما تفهمش لها مزيان، غير مع الممارسة غادي تولف. شتي هاد التوبة عيانه ما زوينش. هادشي كيمشي لي مع الخيط ديالو. تتسرب. ها انت شوف الا بغيتي تجي ديما جي الوسط باش تدور على الفرق. صافي مزيان. تيدوز هاد الكونتو. التقطيعه هادي صافي، الديكوبات هي مزيان. هادي déjà دير فيها اوتوماتيك، ما وقفتش الماكينة ماشي مشكل. المهم خليو هادي دايزه، حنا كنديروها l'essayage. رجع الكادر بلاصتو. هنا كاينين جوج د البلايص، كاينين في les machines جداد كلهم، كاينه ال end وال home. ال end هي غنرجعوها منين خرجنا الكادر نرجعوها بلاصتو، ولا درتي home غادي ترجع لل point départ، غتعاود من الاول. غترجع منين وقفات الماكينه، هاي ديما غتخدم في بلاصتو. صافي، ها هما درنا deux essais، جوج ميكات، وحده ميكا وحده، باش تشوفوا كيخرجوا. ما نكملوش هاد الجهة كي قلت لك، صافي. اه صافي، عجبني. لان غتشدنا الوقت باش نشوفوا حاجة اخرى. المهم المضمون راه باين. تقريبا نفس الخدمة ديال هذوك الوردات اللي تخدموا. تقريبا نفس الخدمه، حنا بغينا غير باش تشوف حتى هي الخدمة كي غادي دوز. هاو كيبان الفرق، كيبان هذا رقيق وهذا غليظ، اللي بغى رقيقه واللي بغى غليظه، ما فيهمش الفرق بزاف، mais كتبان وحده عامة وحده خاويه. غنكملوا الخدمة. المهم النتيجة الاخرى هي هادي، هادي ميكا وحده، جوج ميكات، وهادي ما فيهاش. هنا المشكل ديال الخيط الكانيت، درناه اللون ابيض، ما عجبنيش، ما زوينش شي. انا ملي زيرتو ها هو طلع بيا شوية ابيض هنا، مخوف بزاف، خفنا ولا يطلع علينا ساعة وقع مشكل ديال الخيوطه كيبقاو هنا خارجين بيضين ما يقين. يعني هذا الشيء ديما كيتبغي تخدم اللون في اللون، هاد الخدمة هادي اللون في اللون من الاحسن باش تزير مزيان كيف بغيتي، ما يبقاش يخرج لك البيوضيه.